أنا بتكلم بقى على المهاجرين والأنصار الذين رضي الله عنهم وأدخلهم الجنة. هل عندك إثبات أن واحد فيهم يعتقد أن علي الخليفة الأول؟ ده سؤالي. جيد، لا بأس لا بأس، جيد. لنفرض أن واحدا من المهاجرين توفي بعد هجرته بيوم واحد أو بيومين أو بثلاث، أو واحد من الأنصار توفي قبل أن يعلن النبي صلى الله عليه وآله وسلم على وجوب اتباع أمير المؤمنين. هذا الأمر بالولاية نحن اخترعناه أم هو من الله ورسوله؟ هو من الله ورسوله. مثل ما الدين أول شيء ما كان أكو صلاة، ما كان أكو صيام، ما كان أكو كذا، تدرج الدين كذلك. حج صلى الله عليه وآله وسلم أستاذ الكريم، إما تسمعني وإما أنا عايز الأمر. النبي ما أمر أبدا. وين أمر النبي يا شيخ؟ وين أمر النبي؟ هذا شأنك، أنت من حقك. يلا أعطيني الأمر. وين أمر النبي؟ أنت بتقول النبي أمر، وين أمر النبي؟ أعطيني الأمر، تفضل. تعال إلى التيك توك، تعال إلى التيك توك منصة الحاج أسد. ما أنا معاك، أنا بكلمك اتصال، اعطيني الأمر. طب أنا هاشم هنداوي، إلى التيك توك. أنا هاشم الهنداوي معك. بهذه الطريقة أنا لا أقبل. أنا يا حج أسد، حج أسد، هذا شأنه. فين الأمر؟ أنا بقول لك أعطيني الأمر، أعطيني الأمر بس. فين الأمر أصلا؟ تريد الأمر الذي أمره رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. يلا علي عليه السلام. أعطيني الأمر. وين الأمر؟ ليش أعطيك إياه؟ مش أنت بتقول النبي أمر، يبقى فين الأمر؟ النبي أمر. جيد، أنا أقول نعم. فين الأمر؟ ألو؟ فين الأمر؟ حتى لفظة من كنت مولاه فعليه مولاه ليس فيها أمر أصلا. ألو؟ كتم صوتي ولا إيش؟ شايفين؟ ده حج أسد المحاور المعروف. وادي اتصال تاني اهو، حج أسد. فين الأمر؟ ما فيش ولا واحد من المهاجرين والأنصار يعتقد أن علي الخليفة الأول. في الآخر يقول لك الأمر بالولاية مش بالخلافة مش بالإمامة. ألو؟ تسمعني أم لا؟ أسمعك. أنا قلت عايز الأمر يا حج أسد، أنت قفلت عليا ليش؟ أنا جالس أرد عليك، أنت ما تسمعني. أقول أنت تسألني وتطلب مني ما هو الأمر الذي أمره رسول الله في وجوب اتباع علي عليه السلام. أيوة، وين الأمر؟ الأمر وين؟ يعني كده خلاص سلمنا إن ما فيش واحد من المهاجرين والأنصار يعتقد علي الخليفة الأول. فين بقى الأمر اللي أنت بتقول عليه؟ أقول أنا جاي أقول لك لماذا أعطيك، ليش أعطيك الأمر، ليش أبين لك. مش أنت اللي بتدعي يا حج أسد إن في أمر، النبي أمر. وين الأمر؟ كل إنسان له حق أن يدعي. طيب أحسن، يبقى الادعاء يحتاج دليل. وين الأمر؟ ألست هاشم هنداوي؟ نعم أنا هاشم هنداوي. طيب يا هاشم هنداوي، أنت بالذات الآن أنت تريد مني هذا الأمر. أقول لك لماذا يا هاشم هنداوي تريد الأمر؟ لماذا؟ لأنك الآن عندما طلبتك بأحد من المهاجرين والأنصار يعتقد أن علي الخليفة الأول، لم تأتني بأي واحد، قلت لي لم يؤمروا بأمر علي. هنداوي اسمع يا هاشم هنداوي، أنت تقول لي يا حج أسد أعطني قليلا من التمر. اسمع قل لي أريد قليلا من التمر. أقول لك لماذا؟ تقول أريد أن آكل التمر. هذا الجواب. أنت الآن تريد دليلا على لماذا؟ هذا الجواب، مو تقول لي هذا وهذا. نعم. شنو جوابك؟ أولا أنت لما قلت لي الأمر ده كان جوابك على سؤالي إن لم يؤمروا بولاية علي، فأنا قلت لك وأنت قلت الرسول أمر، أنا قلت لك اثبت لي الأمر. أنت مدعي الأمر، اثبت الأمر. وين الأمر؟ لماذا جاءوا لي بهذا التمر؟ جاءوا لي بهذا التمر حتى آكله. أنت لماذا تريد هذا الدليل؟ لأنك ادعيت هذا، يبقى وجب عليك أن تثبت صحة ادعائك. أنا حر. أنا اسمع
لا يوجد قانون يقول أن الإنسان اسمع لا يوجد قانون يقول أن الإنسان إذا ادعى ادعاء أو قال شيء أو إذا اعتقد شيئا يجب أن يذهب إلى هاشم هنداوي. لا، النبي قال البينة على المدعي. أنا حرتي، أنا أعتقد ما أشاء مثل ما أنت حر. كيف تعتقد النبي أمر والنبي ما أمر أصلا؟ اعتقاد من غير دليل كيف؟ أنا عندي أدلتي. يلا أعطينا الدليل، وين النبي أمر؟ ليش أعطيك؟ لأنك مدعي. يا سيدي أنت لماذا حج أسد أدعوك غدا في مناظرة إن شاء الله في الأحق بالخلافة بعد النبي، ما رأيك؟ إلى صفحة الحاج أسد على التيك توك وستجد مكانا رحب. لا، أنا أجد معك قسط بقسط، وقت بوقت، ما أجي عندك ولا تيجي عندي. لا، أنا اللي يريد أي واحد من الآن أعلن، أي واحد يريد أن يعني يفعل مناظرة يأتي إلى منتداي. طيب، من غير ما نأتي لمنتداك، احنا الآن بنتصل بك واحنا على البث المباشر. اتفضل اثبت لنا ان النبي أمر بولاية علي، وين الأمر اللي انت ادعيته الآن؟ اسمع لا بأس. نحن نعتقد بأن الله سبحانه وتعالى ورسوله صلى الله عليه وآله قد أمر وقد نصب أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه إماما وحجة وخليفة لله ولرسوله ومن بعده أولاده. اعتقاد بلا دليل يا حج أسد، لا يوجد عندك دليل قطعي إن الله أمر بولاية علي أو الرسول، وين الدليل يا سيد؟ اسمع الله أكبر، الشيعة تعتقد عقيدة بلا دليل صريح. إيش هذا يا ناس؟ هذا تهريج. مش تهريج. أنا الآن مع احترامي لك بتحداك تثبت إن الرسول أمر بولاية علي، أتحداك. هذا التهريج ما أحب هذا التهريج. أصبح تهريج الآن؟ المطالبة بالدليل أصبحت تهريج؟ ما هذا التهريج ما أحبه، أنت تهرج بما لا تعرف. طب يلا اثبت حتى لمتابعينك وين الأمر. اسمع يا ولدي. الحين يا ولدي بدأ يشخصن. شايفين يا ناس؟ شايفين يا أخوة؟ حج أسد المحاور يدعي اعتقاد بلا دليل. خلاص يا مصطفى، هذا مهرج. هرب الجبال. هرب حج أسد الجبال كما سمعتم بفضل الله عز وجل. سلخ ما تعجبك بيقول لك احنا نعتقد. طيب وين الدليل؟ الرسول أمر، وين أمر؟ لماذا أجيبك؟ إيش هذا الهبل؟ شنو هذا الكلام؟ ليش تجاوبني عشان أنا سألت. إذا إما أن تكون مدعي الكذب وهذه هي الحقيقة، وإما أن تكون مدعي الصدق فتثبت صدقه. لكن كما ترون هذا مهرج. لما نقول له هات الدليل يقول لك مهرج. هذا احنا طلبنا منه حاجة غير الدليل. هذا دأب الشيعة يا ناس، عجزة، لا معممين ولا محاورين يستطيعون للهنداوي بإلزام واحد نهدم هذا المعتقد المكذوب على أهل البيت. ما أتوقع هذا الجواب.